أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة. القارعة. ما القارعة؟ القارعة ما القارعة؟ وما أدراك وما أدراك ما القارعة؟ ما القارعة؟ يوم يكون الناس كالفراش المبثوث. كالفراش المبثوث. كالفراش المبثوث. وتكون الجبال كالعهن المنفوش. كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. فأمه هاوية. وما أدراك ما هي؟ وما أدراك ما هي؟ نار حامية. نار حامية. القارعة ما القارعة؟ وما أدراك ما القارعة؟ يوم يكون الناس كالفراش المبثوث. وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي؟ نار حامية. القارعة ما القارعة؟ وما أدراك ما القارعة؟ يوم يكون الناس كالفراش المبثوث. وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي؟ نار حامية.